السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الترويج لفعاليات الحدث المتوسطي متواصل من خلال نشاطات وتظاهرات بمختلف ألوانها. العينة هذه المرة كانت من خلال تنظيم دورة شمال إفريقيا للرياضة الثلاثية، والتي نظمتها الاتحادية الجزائرية بالتنسيق مع جمعية شمال إفريقيا بالمركبة السياحية الأندلسيات. اليوم هذه الطبعة الخامسة لهذا ترياثلون شمال افريقيا نورت افريكا، واللي هو بنفس الوقت مرحلة كأس الجزائر للفيدرالية تاع الترياثلون اللي حتكون رسمية لتعديد الفرق الوطنية اللي حتشارك في البطولات الدولية المقبلة. الترياثلون نور افريكا داخل دون لو كادر تاع لو شامبيونات دالجيري بروميير فاز. كان عندنا حوالي 200 عداء بينهم لتوت كاتيجوري. المشاركة كانت قياسية وقدرت ب200 مشارك، كما شهدت المنافسة إثارة وندية كبيرتين خلال السباقات الثلاثة: السباحة لمسافة 800 متر إلى جانب ركوب الدراجات الهوائية لمسافة 20 كيلومتر، قبل أن ينهي المتنافسون المسابقة بالعدو على شريط طوله 5000 متر. كملنا السباق بدون اخطاء وبلا لي زاكسيدون. هذاك هو المفيد. درنا اللي علينا ورانا جايين، ما يخفاكمش بلي انا جايين من درنا زوج تاع لي زيتاب تاع كوب دافريك وين كاين نيفو شويه إلفي. اليوم دخلت الاولى في البروميي غران بري تاع الشامبيونات تاع الترياتلون. Et par rapport à la course, donc pour moi la partie natation c'était facile. Ensuite j'ai eu un peu difficulté في la partie vélo مع شويه ريح. المسابقة تندرج ضمن فعاليات الترويج للألعاب المتوسطية، والتي ستحتضنها الباهية وهران قبل أسبوعين من اليوم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.